مدينة وجدة هي إحدى المدن المغربية العريقة وتقع في شمال شرق المملكة المغربية على مقربة من الحدود الجزائرية. تأسست المدينة عام 994 ميلادية على يد الزعيم المغراوي زيان بن عطية، وهي تعتبر واحدة من أقدم المدن في المغرب. تتميز وجدة بتاريخها الطويل وموقعها الاستراتيجي. إليك بعض المعلومات الأساسية حول وجدة. الموقع الجغرافي: تقع على بعد حوالي 15 كيلومترا من الحدود الجزائرية و60 كيلومترا من البحر الأبيض المتوسط. تعد بوابة المغرب الشرقية، حيث ترتبط بتاريخ طويل في التبادل التجاري والثقافي مع المناطق المجاورة. التاريخ: كانت وجدة محطة هامة على طريق القوافل التجارية بين المغرب وبلاد المشرق. شهدت المدينة فترات من الازدهار، خاصة خلال الحكم الإسلامي. استقبلت المدينة موجات من اللاجئين خلال الاحتلال الفرنسي للجزائر في القرن التاسع عشر. الاقتصاد: تاريخياً، كانت التجارة والزراعة من الأنشطة الاقتصادية الرئيسية. اليوم، تعتبر وجدة مركزاً اقتصادياً هاماً للمنطقة الشرقية في المغرب، حيث تعتمد على التجارة والسياحة بالإضافة إلى الصناعة التحويلية. الثقافة: وجدة معروفة بثقافتها الموسيقية، خاصة موسيقى الراي التي لها جذور في المنطقة. كما أن للمدينة تراثاً معمارياً إسلامياً عريقاً يتمثل في الجوامع والأسواق التقليدية. المعالم السياحية: المدينة القديمة تحتوي على العديد من الأسواق التقليدية والشوارع الضيقة التي تعكس الطابع الأندلسي القديم. باب سيدي عبد الوهاب واحد من أشهر المعالم التاريخية في المدينة. المساجد التاريخية كجامع القصبة الذي يرجع تاريخه إلى العصر المرابطي. المناخ: تتمتع وجدة بمناخ متوسطي جاف، حيث يكون الصيف حاراً والشتاء معتدلاً. التعليم: تحتضن المدينة جامعة محمد الأول التي تعتبر من أهم المؤسسات الأكاديمية في المنطقة الشرقية، وتقدم مجموعة متنوعة من التخصصات. وجدة تعد مدينة تجمع بين الأصالة والتطور، حيث تحافظ على تراثها وتاريخها وفي الوقت نفسه تشهد تطوراً ملحوظاً في مختلف القطاعات.